तहफ़्फ़ुज़ दीन का कारवां रवा दवा उलमा का साथ दो आओ सब के सब यहाँ माशाअल्लाह। الآن نادي الأخ سيد حذيفة أن يأتي أمامنا ويخطب خطبة عربية، فليتفضل مشكورا. الحمد لله خلق الإنسان ليبلوهم أيهم أحسن عملا، والصلاة والسلام على أكرم الخلق رسولا ونبيا. أما بعد، حضرات المستمعين، أريد أن أخطب أمامكم خطبة وجيزة حول الموضوع الصلاة عبادة وتربية. أيها الحاضرون، الصلاة في الإسلام بمنزلة الرأس من الجسد وبمنزلة الجذع من الشجر، هي عماد الدين وهي ركنه وشعاره، وهي قرة للعين وراحة للنفس، وهي معراج الإيمان، وهي بهجة للمتقين، وهي هجرة روحية ومكالمة إلهية لا يتذوق حلاوتها إلا العابد الخاشع والمؤمن القانت. ففي الصلاة يكون الإنسان أقرب إلى الحب الإلهي، وبها تقوى العلاقة بين العبد وخالقه، وبها يمثل ضعفه وفقره، وفيها ترفع الحجب بين العبد والمعبود، فتجلى إشراقات الحب والجمال الإلهي، هي أسعد لحظات الرضا والقرب من الله، لأن المصلي يقف بين يدي ربه داعيا وراغبا وخاشعا وضارعا ومبتهلا إليه، وهي تطهر القلب من الأرجاس، وهي تنمي ملكات الخير، تميت نوازع الشر، وتقوي العزيمة على الإصلاح، وتمنع صاحبها من جرود الفكر وارتكاب الذنوب والآثام. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير أعمالكم الصلاة، ولا يحافظ على الوضوء إلا مؤمن. وقال: بين الكفر والإيمان ترك الصلاة. وقد جعلها الله سبحانه وتعالى سلاحا للمؤمن يستعين بها في معركة الحياة، ويواجه بها آلامها وكوارثها. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة، إن الله مع الصابرين. أيها الحاضرون، الصلاة علاج ناجع ودواء شافع للأمراض النفسية، وبلسم روحي لتطهير القلوب وتقويم أسلوب الحياة. وقد وصف الرسول الكريم هذه الأهمية في حديثه قائلا: أرأيتم لو أن نهرا بباب أحدكم يغتسل منه كل يوم 5 مرات، ما تقولون؟ يبقى ذلك من ضرني شيئا؟ قالوا لا يبقى ذلك من ضرني شيئا. قال: فذلك مثل الصلوات الخمس يمحو الله بها الخطايا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. ہے ہند میں انوکھا مرکز تحفظ دین، یہ دین کا ترجمہ ہے مرکز تحفظ دین.